أقوم حنشبه. لون خضر. Jabat. شلونكم ماجورين؟ والله زين. لا صبر ما هو؟ في قدام. وين؟ ناظرين. ذيك السنة جيت وياه؟ ها؟ ذيك السنة وياه مو؟ السنة غير موقع. كانوا غير. سنة عند وين معزبكم؟ سنة عند وين مال صابر السعدي؟ عزبهم انا ذيك السنة. اي السنة نعاون جوهم. اي. واحد نضرب ونقوم نروح الباطل.
يا عرب دوام والسنة ولا هاي
دير بالك وكم على المية. Yine.
لا دير بالك وكم على اليمين. جابه
ماجورين؟ والله زين. لا صبري ما هو؟ قدام. وين؟ الناصري. ذيك السنة جيت وياه؟ سنة. ها؟ صار داخل سنة. ذيك السنة وياه مو؟ سنة غير بابا. كانوا غير. سنة عند وين معزبكم؟ سنة عند مال صابر السعدي. عزبهم انا ذيك السنة. اي السنة نعاون جونا. ما يبغى حد ينبرك ويقوم من الخاطر. ولا تبغى تليفون مثلا بسم الله. يعني جيت هم منصوب. موفقين. الله يجزاك. يحتاج هذا موجود. خلصنا. تروح 100 جوده تروح. هذا الصور هاي خليها فوق. محمود تعليت انا وين اروح بعد؟
عرب دوام يوصلنا بلا هاي
عقوب عقوب يا شايف هذا كبعان حرم قهوة شايف قهوة قهوة شايف يا عرب دوام